متين. طيب انتوا كيف وضعكم بالخيمة؟ احكي لي كيف وضعكم؟ شو البابا بيشتغل؟ ما بيشتغل شيء. والماما؟ ما بتشتغل شيء. انتوا كم اخوان؟ 4. 4؟ جبت صغير. معنا صغير. جبت ثياب على العيد؟ انتوا جبتوا ثياب على العيد؟ لا. طيب ليه البابا ما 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 بحسن يأمنكم اكل وما بحسن يأمنكم شرب، ما بحسن يأمنكم شيء؟ لا. طيب انت شو جاي على بالك؟ شو مشتهي؟ شو جاي على بالك؟ شو جاي على بالك؟ شو جاي على بالك انت شو؟ شو مشتهي؟ شو جاي على بالك؟ شاورما؟ طيب هلا طلع علي، طلع علي حبيبتي، شو جاي على بالك؟ شو مشتهي؟ توعدين تضحكي؟ توعدين تضحكي؟ اللي جبت لك اياها؟